السلام عليكم، مرحبا بكم في ماشين يوتيوب. اليوم ان شاء الله غنديرو لا ميكانيك دي فلويد. برومييرمون غنبداو بالانتروديكسيون، كنتمنى من الله انه يعجبكم ويكون قد المستوى ديالكم باذن الله. Premièrement, l'introduction. L'introduction, on a la mécanique des fluides et étudier le comportement des fluides. هذه مفهومة أننا غندرسو لو كومبورتمون دو فلويد، وهاد لي فلويد فيهم دو، فيه لي ليكيد اي لي غاز. كان لي ليكيد قالك انكومبريسيبل، سيتادير انكومبريسيبل باردون، غير قابل للانضغاط. باغ كونطخ لي غاز كومبريسيبل. قالك فاش كيكون عندنا هاد لي فلويد او روبو كيتسمى هيدروستاتيك، وفاش كيكون او موفمون كيتسمى هيدروديناميك. هاد هيدروستاتيك وهيدروديناميك غادي ندرسوهم. دابا غنبداو برومييرمون، غنبداو فاش كيكونوا عندنا هاد لي فلويد كيكونوا او روبو هيدروستاتيك. برومييرمون قلنا لا ستاتيك دي فلويد. C'est quoi le fluide? La masse volumique et densité des poids volumiques, etc. Densité et le poids volumique. Le fluide. Le fluide, on l'appelle fluide. Un corps s'extubule de l'écoulement facilement. Qui fait de l'écoule, pardon, facilement. C'est-à-dire قالك ان هاد لي فلويد كنسميوه فلويد هو واحد لو كور كيكون معرض او قابل انه يتيكولا فاسيلمون. ما كاينش شي ديفيكولتي باش انه يدير لينا ليكولمون. دوزيامون، c'est un corps qui n'a pas de forme propre. ما عندوش واحد لا فورم بروبر، ما عندوش واحد لا فورم معينه باش اننا نهضروا عليه. دونك هو كيكون ديفورمابل. هي هاد لا troisième flèche. Un fluide doit être déformable، قابل للتغير او التشوه. La masse volumique. Deuxièmement, la masse volumique. La masse volumique, densité et le poids volumique. نبداو بلا masse volumique. La masse volumique كنعرفوها من شحال هادي، اللي هي la masse sur le volume. Rho égale la masse sur le volume. هذه هي la définition. نقدر فاش يعطينا مثلا، لنفرض انه غيعطينا مثلا لا ديفينيسيون ديال لا ماس فولوميك او بيان كالكو شوز ان اوتر شوز باردون، غادي نمشيو نقدروا نكتبوا ليه غير لا فورمول، غير هذيك لا غولاسيون كتبوها لي كتعتبر صحيحه، حيت غو ايغال ام سور في لا ماس سور فولوم. سي لو رابور، ها هو لو رابور entre la masse et le volume كيلو كوب. دونك لا ماس كتكون en كيلوغرام، le volume qui est en mètre cube. Donc gros je compte le kilogramme sur mètre cube. Exemple, la masse volumique de l'or vaut 19,3 grammes sur centimètre, c'est-à-dire ان 1 centimètre ديال l'or كيساوي لنا 19,3 grammes. 1 centimètre fait 19,3. Rho égale 1000 kg sur mètre cube égale 1 gramme sur centimètre cube égale 1 kg sur litre. وخاصنا نعرفوا ان centimètre cube égale litre. Maintenant, je passe à la densité. D'abord, la densité d'un corps D, c'est le rapport de la masse volumique de ce corps à la masse volumique de l'eau. كنعرفوها ان D كتكون هي غو sur غو ديال l'eau pure. Donc, وهاد دي aussi كتكون 100 unités. Pourquoi? Parce que هاد la masse volumique ديال le corps كتكون باش بالكيلوغرام sur mètre cube. Et aussi l'eau ديال l'eau, la masse volumique de l'eau كتكون بالكيلوغرام sur mètre cube. Donc الكيلوغرام sur mètre cube غتمشي لينا مع الكيلوغرام sur mètre cube غتبقى لينا دي 100 unités. دونك هذه خصنا نعقلوا عليها. بغيت نقول لكم ان شاك فورمول تعرفنا عليها غتاخذوا واحد البابي بلون وغادي تكتبوا فيها لي فورمول اللي غادي نتعرفوا عليهم، حيت في لي زابليكاسيون يوسي في لي زيكزارسيس كنلقاو ان هاد لي فورمول كيتعاودوا بزاف. دونك خصنا نعقلوا عليهم مزيان. ابري عندنا لو بوا فولوميك دان كور. هاد لو بوا فولوميك دان كور ما حنا ما عندناش عليه واحد الدرايه او واحد المعرفه مسبقه عليه. قالك سي لو رابور دو سون بوا ا سون فولوم، اللي هي هاد لو بوا فولوميك كيساوي لنا لو بوا سور لو فولوم. كنا كنعرفوا حنا لو بوا هو اف و جي، لو فولوم سي في. دونك
شوفوا معايا غتولي هي ام سور في فوا جي، وكنعرفوا ان ام سور في ايغال لا ماس فولوميك، سيتادير غتولي غو فوا جي. وكنعرفوا جي انها كتلعب لينا لو رول دو لاكسيليراسيون اوسي، دو دو لا بوزونتور. اي فو جي ايغال 9.81 متر سور سكوند دو كاري. دونك هذه خصنا نحافظوا عليها ونعقلوا عليها مزيان. علاش؟ حيت في لي زابليكاسيون ما كيعطيوهاش لينا في لي دوني. دونك خاصنا نعقلوا عليها مزيان. من بعد عندنا لا فورس بريسونت est une force répartie sur surface. هذا هو لا سيرفاس. وعندنا هنايا واحد لوبجي اللي عند بين هاد لا سيرفاس و لوبجي كاين واحد الاحتكاك، كاين واحد لي فخوطمون. دونك هنايا هذا كيتسمى لا سيرفاس بريسي باردون، بريسي. ودائما هاد لا فورس اللي كيطبقها لينا هذاك لو فلويد على لا سيرفاس كتكون بيربونديكولير افيك هاد لا سيرفاس. هنا قالك un fluide exerce des forces pressantes sur toute la surface en contact avec lui, appelée surface pressée. La force pardon est perpendiculaire à la surface pressée. دونك هادشي اللي غنتعرفوا عليه اليوم. وحاولوا كيف ما قلت لكم انكم تكتبوا هادوك لي فورمول وتعقلوا عليهم مزيان، حيت في لي زابليكاسيون جايين في لا فيديو جايه ان شاء الله باذن الله غادي نستعملوا هاد لي فورمول. غادي نتعرفوا على لا بريسيون، غنتعرفوا على بلوزيور شوز غيكونوا في لي فيديو جديده. وشكرا لكم بزاف، وما تنسوش تخليوا لي لايك et s'abonner et merci beaucoup pour vous.